السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في الدرس الخامس أو المثال الخامس من أمثلة البايثون. نستمر معكم. اللي ما مطلع على الدروس الماضية يقدر يطلع عليها، موجودة في البلاي ليست. هذا اليوم راح نتكلم على كيفية تحويل التاريخ سترينج أو كتابة إلى أرقام. هذه الطريقة، طبعا هذا النوع من المثال له أكثر من طريقة للحل. أنا اختارت لكم الطريقة الطويلة. إذا استطعت اكتشاف الطريقة القصيرة أرجو كتابتها في التعليقات، وهي أداة بسيطة جدا أنا أعرفها، ولكن عن قصد ما استعملتها. اختاريت الطريقة الطويلة. اكتبوا لي في التعليقات أسفل الفيديو حتى الناس الآخرين أيضا يتعرفون على هذه الطريقة. الطريقة هذه هي تعتمد على موديل معين اللي هو الديت تايم موديل. هذه الطريقة شائعة، موجودة يعني مستعملة في البرنامج. كيف هذه الطريقة؟ أول خطوة تكتبها في البرنامج في الكود from date time import date time. هذه أول خطوة كتبناها في البرنامج. طيب الآن إيش بدنا نريد نسوي؟ الآن بدنا نريد نحول التاريخ من كتابة إلى أرقام. إيش نكتب؟ نكتب في الكودات my date string يساوي سبتمبر مثلا 15 لنفترض 2021، الساعة مثلا 11:00 PM. تمام. الخطوة الأخرى هي الخطوة المهمة، راح نستعمل فيها أداة مثل ما حكيت لكم. هذه الأداة قصتها طويلة شوية، في أداة أسهل وأرجو كتابتها في التعليقات. الأداة مالتنا strp time. وظيفتها الأساسية أو فكرة هذه الأداة تحويل فورمات التاريخ كتابة إلى أرقام. كود حيكون طويل شوية وراح أفهمكم إيش هو. خليني أنزل شوية جوا حتى يكون واضح. date time object يساوي لنا date time dot strp time، نفتح قوس نجيب التايم مالتنا my date string فارز نقول الدي البي يرمز إلى اليوم بالمية، دي بالمية بي يرمز إلى الشهر، بالمية دي يرمز إلى اليوم، بالمية واي، خلوا بالكم الواي كابيتال يرمز إلى السنة. زين. بعد عندنا بالمية اي كابيتال أيضا يرمز إلى الساعة، نقطتين. بالمية ام كابيتال أيضا يرمز إلى الدقيقة، وبالمية بي. نغلق القوس ونغلق القوس الرئيسي. ايش نقول كخطوة أخيرة؟ نقول له اطبع لنا print الديت والتايم. ديت يعني العنصر الجديد، تايم object. طيب لما نجي ننفذ هذا البرنامج نعمل له run وتنفيذ، حتشوفون مثل ما دخلنا البيانات السابقة انه احنا دخلنا سبتمبر 15/2021 الساعة 11 PM، حيعطينا 2021 15 سبتمبر اللي هو الشهر التاسع، شهر أيلول، وحيعطينا 23 الساعة 23 أي الساعة 23 مساء. هذه الأداة البسيطة اللي هو الستريب strp time والديت تايم موديل هو اللي خلق لنا هذه النتيجة. اكو مثل ما وضحت في بداية الفيديو، اكو طريقة ثانية اسهل بدون ما ندخل في هذه المعمعة، بحيث نعرف الديت ياهو او التايم ياهو، او احتمال ندخل وحدة سمول او ما نحط سبيس او الى اخره.
فيعطينا ايرور. حتى نتخلص من كل هذه المعمعة اكو طريقة ثانية اسهل، نزلوا لي اياها في التعليقات حتى الجميع يستفيدون. واذا ما عرفتوا سجلوا لي في التعليقات انه ما عرفنا ما لقينا هذه الاداة، انا ان شاء الله تعالى انزل لكم اياها في قسم التعليقات. ولكن في البداية داريتكم تحاولون لان المحاولة فيها فائدة. شكرا جزيلا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.